مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم مع ميسة تيفي راح نبارطاجي معكم un modèle de caftan كيما راكم تشوفوا، مخدوم بال petit galon marocain مع العقاش، موديل خياطة ولكن شباب بزاف. اللي تحب تخيط numéro téléphone راها على الشاشة. وبالنسبة للولاية، هذه الخياطة موجودة في ولاية البجايه، centre-ville في سيدي احمد. اذا مشاهدينا الكرام، ان شاء الله الفيديو تاع اليوم نال اعجابكم، ونتمنى دعموا القناة ديالي بالاشتراك ديالكم وب les j'aime و les commentaires، وما تنساوش تضغطوا على زر الجرس هكذا باش تواصلوا بجميع فيديوهات القناة. اذا حبيباتي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله عن قريب، والى اللقاء.